الغزالات، السلام عليكم. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى هذا الفيديو يلقاكم بصحه جيده ان شاء الله. اليوم نشارك معكم اخر التحضيرات ديالي الرمضانيه اللي غادي تكون ان شاء الله نهار قبل رمضان. غادي نشارك معكم ما تبقى من التحضيرات الرمضانيه. كيف ما شفتوا اذا دخلتوا القناه ديالي راني الحمد لله بزاف الحوايج حيدتهم عليا. اللي بقى ليا هما البريوات او البسيطلات والبطبوط الصغير، ولا نشاركو معكم اليوم ان شاء الله. اليوم غادي ندير بريوات بلاداند. هنا عندي واحد الكميه ديال لاداند، غادي ندير على البصله قطعتها هنايا هكا بالاله صغيره. هاد الاله تتقطع البصله رقيقه البنات كيف ما بغيتوها رقيقه، بغيتوها بيضه، المهم القياس اللي بغيتو. المهم درت هنا لادان، درت عليه البصله صافي. غادي ندير العطريه، ندير الملحه، ندير البزار، خرقه معلق، سكينجبير، ندير شويه ديال الكمون، شويه ديال التحماق. صافي البنات ندير عليهم الزيت، ندير الزيت ان شاء الله، وغادي نديرهم ندير الزيت ونخليهم يطيبوا، نديرهم فوق النار يطيبوا ونكمل معكم ان شاء الله. دابا غادي نديرهم فوق النار يطيبوا ونكمل معكم باقي التحضيرات. انا البنات غادي ندير الشعريه الصينيه، وغادي نخوي عليها الماء طايب. صافي نخليها مرقاده في الماء طايب حتى طيب، يطيب ليا الهداند، ونكمل المقادير اخرى ونرجع معكم ان شاء الله. البنات بالنسبه للدان ديالي ها هو طابت، حيدته غادي نفردتو، وهاد البصله خليتها تشربات مزيان. غادي نفقس عليها البيض وغادي نرجعها فوق النار، غير دير شويه صافي ونحيدها، وغادي ندير عليها الفيرميسيل صافي، ونشوف المذاق ديالها كي داير. الا خاصها شويه مليحه راه غادي نزيدها صافي، ونكملها ان شاء الله معكم دغيا. هانتوما البنات ها هو الادان فرشتو هكا من بعد ما برد. وبالنسبه لسميتو ديك البصيله شربتها ودرت عليها البيض، ودرت عليها الفيرميسيل، ودرت شويه القزبر المعدنوس. دابا غادي نخلط كلشي صافي. غادي نخلط كلشي وندوز باش نعمر، نوجد الحشوه وندوز باش نعمر الورقه ديالي. غنخلطها مزيان، جات كثيره البنات عطات. صافي غادي نخلطها وندوز نوجد الورقه ديالي وانا معكم. صافي البنات دابا خديت الورقه، انا شريت هاد الورقه الصغيره، غناخذ طبيسيل بحال هكايا، وغادي ناخذ الورقه ندير الوسط هكا صافي، وغادي نعمرها. بسم الله. صافي كيف ما تشوفوا نعمرها هكا.
ندير ندير معكم واحد الشكل اخر ديال الورده. ناخذ الورقه هكايا، تناخذها هكايا من الجناب، انا عمرتها وغادي ندورها هكا، تندورها وتنحلها هكا. هانتوما بحال شي بريضه حليتها هكا صافي، وغادي نلصقها هنا. البنات دابا غادي ندوز، غادي نصايب سيجار. قطعت الورقه على 4 على هذا الشكل هكا. غنصايب نوع شويه، صايبت بسيكلات، دابا نصايب سيجار. ناخذ هكا هي الورقه على هذا الشكل هكا، تندير الحشوه هكا الوسط صافي، تنجيبها من الجناب هكا وتقلبيها. حتى هي غادي نحطها في شي حاجه باش ندخلها المجمد. ضروري ملي يدخلوا المجمد يجمدوا. ومن نكمل معكم هاد السيجارات حتى هما. دابا غادي ندوز، كملت البسيطلات والسيجار درتهم في المجمد يجمدوا عاد باش غادي حتى يجمدوا. نوريكم الطريقه ديال التخزين. دابا غادي ندوز باش نصايب الطيبيطات الصغار. غادي عندي هنا درت كيلو ديال القمح الفينو، ودرت 3 زلايف ديال الفورص، ودرت الخميره والملح صافي. وغادي كيلو القمح يتمنوا باش هكا باش نقرص صافي. نحتاج الماء دافي، غنديرو 200 جرام صافي.
نديرهم يتعجنوا ونتلاقى بكم باش نشكلوهم ان شاء الله. البنات العجينه ديالها هي تعجنات، انا قسمتها على جوج. دابا غادي ندوز باش نشكلها. غادي نرش القمح هكا صافي، وغادي نجي ندير غادي نسرح العجينه. هانتوما البنات تيبداو هكا تنطيبهم، تيبداو يتنفخوا. شفتوا البنات تيبداو هكا يتنفخوا، انا تنقلبهم تيبداو يتنفخوا هكا. غادي نستمر هكا في الطياب ديالهم صافي، ونتلاقى بكم يعني في الاخر باش نوريكم كي جاوني. البنات السلام، انا رجعت معكم. بالنسبه للبسيطلات والسيجاره ما جمدوا درتهم في هذا. دابا تعزلوا هانتوما تجمدوا، غادي نديرهم في الزيبلوك. وبالنسبه للبسيطلات هانتوما كما تشوفوا دابا غادي نجمعهم. نجمعهم هكا. الا كنتو ما بغيتوش تجمدوهم كما درت انا، تديروهم في بابي سيلفيريزي، تتلبوا كل وحده. بالنسبه للسيجاره البنات انا نجمعوها هكا. هانتوما راه ولات وحده مزوله على الاخرى، يعني غادي الا بغيتو راه القياس اللي بغيتو تاخذوه، ما غاديش تلصقوا. البنات انا غادي نديرهم هكا. غنحاول نقسم هاد البلاستيك على جوج. نحاول نقسمها هكا على جوج. شوفوا البنات قسمتها هكا باش الا بغيتو غير هاد القياس اللي بغيتو، ماشي ديرهم كاملين.
انا درتهم هكا. الا بغيت غير هاد النص نجبد غير هاد النص يبقى هذا هكا. غادي نمشي دابا نجمع البسيطلات. البنات صافي انا كملت الطبوط. غادي نديرو هنا في تاوا، غادي نجمعو هكا في هاد الميكات. هانتوما باش ناخذ القياس اللي بغيت ميكا ناخذ بلاص، بغيت وحده من هادو ناخذ وحده، بغيت جوج ناخذ جوج، القياس اللي بغيت. وهاد الميكات البنات تيسهلوا الحمد لله، تيسهلوا هاد التجميد والاحتفاظ به، تيسهلوه بزاف. صافي البنات كيف ما شفتوا كان هذا الفيديو ديال التحضير ديال التجهيزات الرمضانيه ديال البسيطلات والبطبوط الصغير. صراحه هادشي اللي كان بقى ليا، وكنظن هذا اخر فيديو ديال التجهيزات الرمضانيه غادي نشاركو معكم ان شاء الله. هذا اللي صورته اليوم الحد، غدا الاثنين ان شاء الله الا كان رمضان غادي نقول لكم عواشر مبروكه ورمضان مبروك ان شاء الله باش ما تمنيتو. الا كان رمضان حتى الثلاث راه غادي نلوح لكم هذا غدا ان شاء الله تشوفوه قبل رمضان. مهم هذا يكون هذا اخر فيديو، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديوهات رمضانيه ان شاء الله، وغادي يكونوا روتينات ان شاء الله وشي حوايج اخرين جداد ان شاء الله. المهم الحمد لله يعني كيف ما تعرفوا يعني مع الخدمه يعني حاولت نجهز يعني ما امكن باش يعاونني. يعني عارفين الوقت قليل، يعني الانسان تيكون خدام الوقت عنده قليل، يعني حاولت نبسط يعني نجهز هذاك الشيء اللي ممكن التجهيز ديالو واللي غادي يعاونني، يعني ما غاديش ناخذ وقت كبير في الكوزينه. نتمنى هاد لا فيديو تعجبكم، ما تنسوش لي لايك وما تنسوش تبارطاجيو ليا لا فيديو. والناس اللي يشوفوا القناه ديالي لاول مره دائما تنقول لهم مرحبا بكم والف مرحبا. تابوناو عندي وفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد. غادي نقول لكم السلام عليكم والى اللقاء وعواشر مبروكه.